عليكم السلام. هذه هي الحلقة 612، ونحن مع محور ولاة الصلاة أو الوالي على الصلاة، والذي يتعلم منه من يدخل في دين الحكام الصلاة من خلال المساجد. وكان أول والي على مصر هو عمرو بن العاص. هنتوقف مع الأستاذ عمرو بن العاص وإيه اللي عمله والي الصلاة. عمرو بن العاص فتح مصر وتولى 4 سنوات في خلافة عمر، ثم 4 سنوات في خلافة عثمان، وبين عزل عثمان وبعدين أعاد عمرو فتح مصر لحساب معاوية أثناء الصراع بين علي ومعاوية، وظل عمرو وليا على مصر سنتين إلى أن مات سنة 42 هجري. آه، مش عايزين بقى نخش في الصراع اللي حدث، احنا عايزين نخش مرة واحدة ايه اللي عمله الأستاذ عمرو بن العاص في مصر وهو والي على مصر. طبعا الناس بقى بتقدس عمرو بن العاص، ماشي، احنا هنجيب الكلام الموجود في التاريخ وانتوا احرار بقى. اول حاجه عملها ان راح جاي بين المسجد اللي هو بيسموه المسجد العتيق، هو مسجد عمرو بن العاص او مسجد الفسطاط. ده اول شيء بيعمله الوالي، انه يروح باني مسجد عشان خاطر يصلي فيه. وهو ده بقى المبرر بقى ان هو يسرق ويقتل وينهب ويسترق ويغتصب الى اخره. برم في مسجد، وبرم هو بيصلي، وبرم هو والي الصلاه، يبقى اعمل يا عم زي ما انت عايز. فبناء المسجد كانت مهمة والي الصلاة في أي بلد احتله العرب، وده في عصر الخلفاء الفاسقين. المقريزي يقول في الخطب لما افتتح عمر البلدان كتب إلى موسى وعلى البصرة يأمر أن يتخذ مسجدا للجماعة ويتخذ القبائل مساجد، فإذا كانوا يوم الجمعة انضموا لمسجد الجماعة. وكتب إلى سعد بن وقاص وعلى الكوفة مثل ذلك، وكتب إلى عمرو بن العاص وعلى مصر مثل ذلك، وكتب إلى مراء نادي الشام ألا تبدلوا في القبور وأنزلوا المدائن ولنتخذوا بكل مدينة مسجدا. يعني هنا المسجد بقى هو ده الأساس، مسجد الضرار اللي بيعملوه. المقريزي ذكر بقى الكلام اللي اتقال عن مسجد عمرو بن العاص، وهم عملوه بقى حاجه كبيره قوي وعملوه مبارك ومقدس. مش مهم الكلام ده، يعني هم اطلقوا على جامع العتيق وتاج الجوامع وجامع ابن العاص الى اخر الكلام. هو اول مسجد اقيم في مصر. طب عمرو بن العاص بقى، الراجل اللي هو بيعمل مسجد ده عمل ايه؟ اول حاجه هو لما وهو بيحارب المقوقس، فصيل من الجنود بتوعه ذهبوا إلى القرى المصرية يسبون النساء، يغتصبون النساء ويأسروهم وياخدوهم ويبعتوهم من المدينة. بعد فتح مصر على يد عمرو بن العاص انساح جيش الغزاة في الريف المصري المسالب ينهب ويسبي النساء ويغتصبهن في كل قرية، ويبعثون ب4 أخماس الغنائم ومن السلب والنهب إلى عمر بن الخطاب في المدينة. ده بقى الإسلام بتاعهم. ومنها يتوزع السلب والنهب في الجزيرة العربية على الأعراب هناك. وتكاثر هذا السبي من الفتيات المصريات حتى ملأ مكة والمدينة واليمن. هذا مذكور الطبري راويا عن جندي ممن كان قد حضر فتح مصر. يقول الطبري وحدثني فلان عن فلان عن فلان عن القاسم بن زبير رجل من اهل مصر عن زياد مش عارف ايه ان حدثه انه كان في جند عمرو بن العاص حين افتتح مصر والاسكندريه. قال افتتحنا الاسكندريه في خلافه عمر بن الخطاب سنه 21 او 22. قال لما افتتحنا باب إلون تدنينا إلى قرى الريف فيما بيننا وبين الإسكندرية قرية فقرية، حتى انتهينا إلى بولهيب قرية من قرى الريف يقال قرية الريش، وقد بلغت سبايانا المدينة ومكة واليمن. يعني السبايا النساء الحرائر المصريات أخذن سبايا وبعث بهن إلى الأستاذ عمر بن الخطاب، وتفرقوا بقى راحوا هنا وهنا هناك. وفيما بعد جاء رجال مصريين يطلبان استرجاع السبي بعد ما عملوا معاهده مع عمرو بن العاص. جوا له وقالوا له يعني طب خلاص نرجع النصان بتوعنا. فرفض عمرو بن العاص. تقول وجاء ابو مريم وابو مريم لعمرو وطلب منه السبايا التي اصيبت بعد معركه فطردهما، فقال كل شيء اصبتم مش عارف ايه ففي ذمه. قال عم اتغيرون علينا وتكونوا ذمه. فقص عمرو بن العاص السبي على الناس وتفرق في بلدان العرب. ده الاستاذ عمرو بن العاص قبل ما يبقى والي. وبعدين بعد كده راح فرض الجزية على المصريين. هو المصريين مش حاربوه،
ده بالعكس، ده المصريين هم اللي دلوه، والجيش بتاعه كان 4000 وبعدين بعد كده زاد 4. هم اللي دلوه على الاماكن، هم اللي ساعدوه، وهم اللي فتحوا له كذا، وهم فتحوا له كذا. عاقبهم بان فرض عليهم الجزيه. يعني لما فتح عمر العاصر بقى من اثار فيها مش عارف ايه، واحصى يومئذ 600,000 سوى النساء والصبيان. ده اللي هم الاثار. ده كان عدد سكان الاسكندريه 600,000. فاختلف الناس على عمرو في قسمهم، فكان اكثر المسلمين يريدوا قسمها. كان عايز يقسم الناس اللي موجودين في الاسكندريه، يعملوا مسابقه ورقاء. وبعدين قال لهم لا لا، اخد راي عمر بن الخطاب. وبعدين المهم قال لهم خلاص يعني سيبهم وافرض عليهم الجزيه. الناس دول يا اخوانا لا حاربوا عمرو ولا راحوا هاجموا المدينه، دول ناس في بيوتهم. اللي كانوا بيحاربوا عمرو كان الجيش البيزنطي، والمصريين دول هم اللي ساعدوا عمرو بن العاص واللي موجودين معاه. الجزية على الرؤوس بلغت 12 مليون دينار على الفلاحين والناس الغلابة اللي في مصر. والوالي اللي بعده اللي عبد الله بن الصرح اللي هو عيانه عثمان جمع 14 مليون دينار. عمرو بن العاص يسلب كنوز المصريين بالقتل والإرهاب. عمرو بن العاص أعلن زي ما بيقول المقريزي في كتاب الخطط أن عمرا أعلن لأهل مصر أن من كتمني كنزا عنده فقدرت عليه قتلته. طبعا مصر كانت مليانة كنوز من أيام الفراعنة، والناس قالك اللي يكتم كنز لازم أي واحد عنده كنز يجيبهولي، اللي يكتمه هقتله. ونشر عمرو عيونه تتحسس وتتجسس عما لديه كنوز فرعونية. وانتشر الجواسيس عمرو بقى من الإسكندرية للصعيد، وجاءته إخبارية بأن واحد من الصعيد اسمه بطرس لديه كنز فرعوني، فحبسه عمرو واستجوبه، فأصر الرجل على الإنكار. فعمرو بقى حط عليه جواسيس في الزنزانة بتاعته. وبعدين الجواسيس دول عرفوا ان هو بيسأل عن راهب بيعيش في الطور في سينا. فاستدعى عمرو ذلك المصري السجين ونزع خاتمه من يده، اللي هو الأخ بطرس ده. عمرو جابه وراح واخد منه الخاتم اللي في ايده، وراح باعت بالخاتم الى الراهب برسالة مزيفة يقول له الكنز فين. فالراهب غلبان صدق وبعث بمكان الكنز، فعثر عليه عمرو وكان مقداره 52 أردب من الذهب. عمر أخذ ال 52 أردب من الذهب وقتل الأستاذ بطرس، وعلق رأسه على باب المسجد، مسجد عمرو بن العاص، ليرهب المصريين فارتعبوا، ومن كان عنده كنز أسرع بتسليمه إلى عمرو. والمقري يذكر أن عمرو اعتقل مصري آخر يعني شك أن عنده كنز، فعمل له تهمة ملفقة، قال له أن أنت بتمالئ الروم، واستجوبه وعشان خاطر يبتزه. فخد منه 50 أردب ذهب، 50 أردب ذهب، وبين أطلق سراحه. يعني لو هو كان فعلا كذا، لكن هو الموضوع كله ان هو تلفيق عشان خاطر ياخد الفلوس منه، ياخد الذهب منه. آه حين حضرت عمرو الوفاة، قال لأولاده مين ياخد الفلوس بتاعتي. كان عمرو لما مات ساب من الأموال السائلة 140 أردب ذهب، دنانير، 140 أردب ذهب. فقال لأولاده مين ياخدهم. فالأولاد قالوا له يعني لا، أنت ترجع لي فلوس لأصحابها. فالأخ معاوية لما عرف قال لهم لا لا، إحنا حق بيها، هاتوا الفلوس. وخد الفلوس اللي هو الأستاذ معاوية. الإله بتاعهم يا أخوانا هو المال. لا فرق بين عمرو وبين معاوية وبين علي وبين عثمان وبين أبو بكر وبين عمر، كلهم يعبدون الشيطان اللي هو المال.
اهلا وسهلا بكم احبتي برنامجكم لحظات قرآنية في قناة اهل القرآن في موقع اهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.